يلا خليكم معايا بقى للآخر وتعالوا لما نشوف هنعمل أكلة كده. احنا زهقنا من العزومات والفراخ واللحمة والبروتين. يلا بقى نعمل أكلة كده بسيطة وسهلة من الأكلات المصرية العريقة الجميلة جدا. شوحت كده يعني قد 3 بصلات أو 4 كده متوسطين، قطعتهم وشوحتهم كده في كوباية زيت صغيرة، وبدأت إن أنا أكرمل البصل بتاعي بالشكل ده. صفيته كده في مصفى، وهاخد الزيت ده وهقول لكم دلوقتي هنعمل بيه ايه. تمام، بسم الله ما شاء الله. البصل بالطريقه دي بيبقى مسكر وجميل جدا. سلقت بقى نص كوبايه من الرز، وشطفتها كده تحت الحنفيه يعني علشان تتفكك معايا، وبدات ان انا اركنها على جنب هحتاجها دلوقتي. عندي بقى 7 بيضات، حابه تزودي البيض مفيش مشكله. حطيت ملح وفلفل وبابريكا، ما كترش البابريكا عشان ما تغمقش معايا، وكمون، ولو في كزبره ناشفه وتوم باودر وبصل باودر، ومعلقه من البيكنج صودا، بيكنج صودا او الكربوناتو. المعلقه دي بتخلي الصينيه بتاعتي ترفع شويه، وتبقى بدل البيكنج باودر. لو مش متوفر حطي بيكنج باودر معلقه صغيره، مفيش مشكله خالص. هقلب بقى كويس قوي كده بالمضرب او بالمعلقه او بالشوكه، مفيش حاجه بتقف قدامنا الحمد لله. هنقلب بقى بالشكل ده كويس قوي، خليكي معايا للاخر عشان الاكله دي هتعجبك جدا. هنزل بقى بالرز المسلوق وهقلب كويس قوي. عندي بقى خضرة، عندي كزبرة وبقدونس وشبت. هنزل بقى كده بكمية كويسة من الخضرة، انا حباها تكون خضرة شوية فزودت. عندي طماطماية، عندي قرن فلفل رومي، حباها سبايسي هتحط قرن فلفل حراق. هقلب بقى بالشكل ده تقليبة كويسة جدا. الأكلات المصرية البسيطة الجميلة بتاعت زمان هي دي الصراحة اللي يعني بتشهي. هنقلب كويس قوي. حطينا البصل بتاعنا المتصفي من الزيت، هقلب بقى كده بالسباتولا كويس قوي، وهنزل بشوية خضرة كمان عشان أنا حباها تكون خضرة شوية. تمام، لو وصلت معايا لحد هنا قوليلي في التعليقات احنا بنعمل أكلة ايه. ما ننساش معلقه صغيره من البيكنج باودر او البيكنج صودا، ماده رافعه. هجيب بقى صينيه كده، الصينيه دي كانت كبيره شويه، لو حباها عاليه شويه هتحطي صينيه وسط. هنزل بقى بالزيت اللي انا عملت فيه البصل، اللي انا شوحت فيه البصل بالشكل ده، واخد طبعا طعم البصل. هبدا ان انا احطها على النار وسخنت الزيت كويس جدا. هنزل بقى بالعجه بتاعتي دلوقتي قلنا اسمها دي العجة بتاعتنا. هسويها كده في الصينية، وشايفين الزيت عامل ازاي. الزيت لازم يكون سخن، والخطوة دي مهمة جدا علشان ما تلزقش معايا، هتطلع معايا بكل سهولة، وصينيتك هتبقى نظيفة وسهلة مش هتتعبك في الغسيل. كمان هتطلع معاكي بكل سهولة، وفي طبق التقديم مفيش مشكلة خالص. هسيبها بقى على نار هادية كده واغطيها لحد ما تبقبق كده معايا، ويبدأ لونها يحمر من الجناب. وهحطها تحت الشواية بقى كده 5 دقايق 10 دقايق، هتطلع معايا بقى بالشكل القمر ده. يلا بقى نقطعها ونشوف ايه اللي حصل، ونشوف إيه الصينية وضعها ايه. قطعتها بقى كده، حابة تقطعي سمبوكسات، حابة تقطعي مربعات، اللي انت عايزاه. شايفين بسم الله ما شاء الله، شايفين الصينية فلة منورة ولا فتفوتة لازقة. تمام كده، في طبق التقديم بقى، وهبدأ احط كده. بسم الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. شايفين طبق، وادي طبق العجة بتاعنا بالهنا والشفا، وطبق سلطة معاه كده. بحبكم في الله.